السلام عليكم خوتي. انا وقعت لي واحد حاله نصب ديال الزواج. تعرفت على واحد السيد في هذه شي مده شهر. المهم جا خطب داكشي كلشي بالزربه، قالك بانني باغي نعقدو العقد، انا باغي الحلال، ما باغيش هادي ما باغيش هادي. قلت له واخا خلي ديك الفترة باش نتعارفوا. قالك لا. لحظة مشينا ضربنا العقد في ميستراتي نهار 10 في الشهر مع 3 العشية البارح. يعني اليوم اسيدي في الصباح مشيت للخدمة، كنا غادي نتسافروا. قلت له انا غنمشي نسالي خدمتي باش نسالي نخرج ونجي، وديك الساعة غادي نسافروا. قال لك هو واخا OK سيري. اللحظة اللي مشيت مولفه انايا عندي مع كنتنقل من البلاصة لبلاصه خدمتي، قلت غادي نجي مع ديك جوايه. ساليت واحد البلاصة مع جوايه 27 دقيقة بالضبط. عيطت له، كتبت له، قلت له فين راك؟ معاه هو مع 6 الصباح. قال لي نخرج نتمشى شوية ورجع للدار. قلت له OK. هو خرج للدار، خرج يتمشى شوية ولا ما عرفتش كان كيخطط لي باش غادي ينصب عليا. اللحظة اللي انايا كتبت له قلت له فين راك باش يعطيني السوارت باش نجيو للدار باش نفطر، قال لي ودي ما بغاش يجاوبني. شي شوية كتب لي قال لي راه با توفى. انا جيت عيطت لاختي قلت لها مسكين السيد راه باه راجلي راه باه توفى. قالت لي سيري لبسي حوايجك وسيري تبعية للبلاصه فين ساكن باه ومو. قلت لها واخا، وانا ما عارفاش العنوان. المهم جيت للدار ما لقيتش، ما عنديش السوارت. عارفه عيطت لاختي قالت لي عيطي لديك اللي كيفتحوا الدار بسوارت، غادي تخلصي غير شي حاجة قليله ويفتح لك الدار ودخلي ولبسي، المهم شي حاجة تكون مستورة. المهم دخلت للدار لبست حوايجي. باللحظة اللي تنابهت لواحد البلاصة مع قلت له، هو قال لك قلت له الا خصك الفلوس ها منين تهزهم. المهم ها الفلوس فين عندي محطوطين، هز لك سيدي الفلوس. مع انايا البارح خرجت كاع les boîtes ديال الذهب درتهم باش مشينا ضربنا الكاغيط، زعما فرحانة براسي، ورجعت ديك الذهب وديك الشيء كله ما جمعتوش. اللحظة اللي تنابهت لقيت حتى الذهب مهزوز مسروق. انا قلت في دماغي في الاول راه على الفلوس حيدهم ولا شي حاجة. انا هكاك وانا ندور ما لقاش les boîtes ديال الذهب ديالي، السوايع ديال كل شيء. المهم الحاجة تقريبا الذهب اللي حسبنا انا واختي دابا تقريبا 30,000 اورو، والفلوس 10,000 ديال الاورو. يعني دار واحد التخطيط للنصب باسم ديال الزواج. هو ما فهمتش انا نهائيا. دابا عاد عندي مشيت علمت البوليس، وغدا عندي عاوتاني الجلسة مع البوليس. وبان اللي كنصح الناس كلهم ما يبقاوش يتيقوا. وهي طلبت الله سبحانه وتعالى اللي بقات لي صحتي، ما الذهب والفلوس ولا كلشي غادي يرجع. غير هذا الفيديو اللي درته بان عبره لكل المغاربة، المغربيات ولا المغاربة كلهم، كل الناس كلهم المغتربين، يعني ياخذوا من هاد الحذر من هاد الناس هادو، ما يتيقوش بزاف وما يتيقوش ابد. اسرع نصب اللي وقع ديال بطريقة الزواج في حياتي اللي وقع لي انايا. دابا الحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد، وحسبي الله ونعم الوكيل. هادشي اللي غادي نقول.